جبت لكم اطقم تجنن ولاديه كلش حلوة وكلش راح يحبوها اطفالكم ويرتاحون بيها بنفس الوقت، والاهم انه جيبكم راح يرتاح بيها لان اسعارها جدا مناسبة. تعالوا وياي خل اوريكم الاشياء الحلوة اللي وصلت. شوفوا جمال هذا الطقم، بس باعوا جماله يجنن يجنن. ايش قد تتوقعون سعره بنات؟ ترى سعره جدا مناسب، سعره 10.5 فقط. توفر بهاي الالوان، توفر باللون البرتقالي وتوفر باللون الاسود. wow بعد جمال اسود، شو الجمال يجنن، كلش حلو، خامته تجنن بنفس الوقت. بسرعة لحقوا عليه لان هذا الموديل انا متاكدة ما راح يبقى لان حلو ورخيص. تعالوا بعد خل اوريكم هاي الاطقم، شوف الجمال مالته. طبعا هذا يكون ثلاث قطع بهالشكل. خلينا نشوف ايش قد يكون سعره. سعره 28.25 فقط، توفر باللون الازرق وهواي موديلات حلوة. شوف الجمال مع الاناقة مع الالوان والتنسيقات تجنن بنات، كلش حلوة. خلينا نشوف شنو راويكم بعد موديلات لطيفة وحلوه. شوفوا هاي جاكيتات الجنز اللي تكون بهالشكل، بعد الجمال مالتها كلش كشخه وحلوه، توفرت بالقياسات اللي انتم تريدونها. بعد هذا الطقم هم يكون ثلاث قطع، توفر بهاي الالوان بسعر 28.25. بعد جمال مالتهم. خل اوريكم جنزات السعر 14.25 فقط. شوفوا جمال هذا الجنز ايش قد حلو، لطيف. طبعا يكون لاستيكه عم ما يضوج اطفالكم بالدقمه والسحابه، كلش حلو. يتوفر اكيد بالوان بعد وقياسات متوفرة هواية، وتشوفون هواية موديلات حلوة. انصحكم تجون تزورونا، عنواننا صار شارع فلسطين، قريبين على مرطبات ناديه.